السلام عليكم. اليوم غنشوفوا واحد ليكزامبل باش ناخذوا كيفاش كنديروا باش ناخذوا ان بيرمي دو كونستروير. برومييرمون هنايا مثلا عندنا بقعه ارضيه، عندنا واحد لو تيران. هاد لو تيران خاصو يكون اول شيء خاصو يكون صالح للبناء وعنده توت لي دوكيمون ديالو، الوثائق ديالو يكونوا عنده بالنسبه لو تيران. انسويت كنمشيو عند ملي كتكون عندنا هذيك البقعه صافي كتكون صالحه للبناء وعندها الوثائق ديالها، كنمشيو عند l'architecte. هاد l'architecte un atelier d'architecture va mettre au point le projet en tenant compte de vos idées et de vos désirs pour l'obtenir de permis de construire. يعني هو اللي كيصايب لكم هذوك لي بلان باش ناخذوا هذاك كيصايب لينا لي بلان باش ناخذوا هذاك البيرمي دو كونستروير. دونك هذاك علاش كيتبازا على لي زيدي، يعني الافكار والرغبات ديال صاحب المشروع. يعني كيصايب لي بلان على حساب لي زيدي والرغبات ديال صاحب المشروع، يعني كياخذ لي زيدي ديالو باش كيصايب ليه داك البلان على داك الشيء اللي باغي هو، وكيصايب ليه الكروكي الاول وكيعطيه للكليون يعني صاحب المشروع، وكيشوف واش داك الشيء عجبو وكيغير مثلا الى ما عجباتوش شي حاجه فوق داك الكروكي كيبدا كيغير في سميتو، كيغير شنو باغي. هذه ليطاب الاوليه، هذه هي لا بروميير ايطاب. كنمشيو عند لارشيتكت. اولا كتكون البقعه عندها يعني رومبلي لي كونديسيون، يعني البقعه كتكون صالحه للبناء. هذه اول حاجه، البقعه صالحه للبناء وعندها الوثائق ديالها. دوزيامون كنمشيو عند سميتو لارشيتكت كيصايب لينا لي بلان على حساب لي ديزير ديال صاحب المشروع، يعني كيصايب البلان على حساب كياخذ الافكار ديالو لي زيدي ديالو الرغبات ديالو، كيصايب هذاك البلان على حساب صاحب المشروع. ثانيا اشنو كيصايب لارشيتكت؟ كيصايب لي بلان دو نيفو، لي كوب، لي فاساد، لي بلان دو نيفو، يعني لي بلان مثلا الا كانوا عندنا دي زيتاج البلان ديال شاك ايطاج ومع لي كوب نيسيسير. اشنو باش ناخذوا داك البيرمي دو كونستروير؟ هاد لي بلان كيدار ليهم 8 تاع لي كوبي. هاد لي بلان مع البلان ديال سيتياسيون والبلان دو ماس. بلان سيتياسيون، بلان دو ماس ولي بلان ديال لارشيتكت كيدار ليهم 8 لي كوبي، وكيضاف ليهم داك لا دوموند de permis de construire، وكيتزاد معاهم لا دوموند de permis de construire. دونك اللي كندفعوا لادمينستراسيون، اشنو كندفعوا لادمينستراسيون باش ناخذوا لو بيرمي دو كونستروير؟ كندفعوا كيتدفع لي بلان ديال لارشيتكت معاهم البلان دو ماس، البلان دو سيتياسيون وداك la demande de permis de construire et la demande de permis de construire. من بعد كتخرج لينا لوتوريزاسيون دو كونستروير، كتخرج لينا لوتوريزاسيون. ملي كتخرج لينا لوتوريزاسيون كيتعلق داك سميتو، كتعلق هذاك البانو كيتعلق فيه لو نو ديال البيرمي دو كونستروير، لو نيميرو فيه لو نو وفيه لو نيميرو ديال البيرمي دو كونستروير ولا دات ديال البيرمي دو كونستروير. من بعد كيبداو لي طرافو سور شونتي، كتعلق هاد لوتوريزاسيون، كتعلق لوتوريزاسيون اللي فيها لو نو ولو نيميرو ديال البيرمي دو كونستروير ولا دات دو بيرمي دو كونستروير. كيبداو لي طرافو سور شونتي. دونك هذه انا درت لكم هذاكم ان شيما غير باش تفهموا شويه كيفاش نحصلوا على لو بيرمي دو كونستروير. دونك نعاودها لكم. باش نحصلوا على لو بيرمي دو كونستروير كنمشيو عند لارشيت، بعدا اولا
كتكون عندنا لو تيران الا كنا بغينا نبنيو فوق واحد لو تيران، كتكون لو تيران بعدا صالحه للبناء وعندها جميع الوثائق ديالها. دوزيامون كنمشيو عند لارشيتكت اللي كيصايب لينا لي بلان، كيصايب لينا كاع لي بلان يعني لي فاساد، لي بلان دو نيفو، لي كوب، وكنديرو كيداروا ليهم 8 تاع لي كوبي مع البلان دو ماس و البلان دو سيتياسيون ومع لا دوموند دو بيرمي دو كونستروير. صافي وكيخرج لنا لوتوريزاسيون وكيبدا الشونتي. في الحصه الجايه نكمل لكم لا بارتي اللي بقات.